عليكم، كيف حوالكم؟ لاباس عليكم؟ صحيحه بخير؟ الحمد لله. كنشكروا الناس اللي دخلوا في الفيديو اللي حطينا الاسبوع اللي فات وعجبهم الفيديو واشتركوا في القناة. كنشكركم بزاف وكنشكركم على التعاليق ديالكم وراكم عزاز بزاف. وحنا قابلين للتعليق الكل، الحمد الباهي لله. والخايب. الحمد لله. يعطيكم الصحة. الحمد لله. اليوم صاحبتي لمياء كلات الطاجين مغربي وعجبها وقالت لي باغية تتعلم ليه. قلنا نشاركوا معكم هذا الفيديو وهي كتعلم الطاجين المغربي ونشوفوه كيفاش غادي يطلع. خاطر احنا الطاجين التونسي هو نفس الاسم، لكن هذايا المغربي. مقادير كتختلف. خذي نتاعي. باش نصايبوا الطاجين المغربي اشنو كنحتاجو؟ كيلو تاع اللحم تاع البقري، جوج بصلات مقطعين، خيزو مقطع طويل، خيزو اللي هو السفناريا. اييه كتقولوا السفناريا. السفناريا. كنقولوا خيزو. البطاطا مقطعه حتى هي، حبه وحده تاع مطيشه قطعه دواور. مطيشه. مطيشة. طماطم. كاين اختلاف. الزيتون اخضر، معدنوس مقطع. عنده اسم اخر المعدنوس عندكم. كاين المعدنوس والقزبور. القزبور هو اللي عنده ورقته شوية كبيرة، المعدنوس عنده ورقته احنا كله معدنوس عنده كبيرة صغيرة. عنده ورقته جويده. كبيرة ولا صغيرة، معدنوس معدنوس. كتسميو كيف كيف. عندنا الملح وعندنا زيت العود. زيت العود هو زيت الزيتونه. حنا كنقولوا زيت العود. في العطريه عندنا البزار، الفلفل الاكحل، عندنا التحميره، الفلفل الاحمر، سكنجبير. سكنجبير هو والخرقوم البلدي اللي هو الكركم. اوكي. كاين اختلاف. هذا سميتو الطاجين، نتوما عندكم الطاجين عاود اكله اخرى. هذه احنا الطاجين نفس الاسم، ماهوش نفس المكونات. وماهوش نفس المنظر. يعني اليوم باش نراو الطاجين المغربي، المرة الجاية نراو الطاجين التونسي ان شاء الله. ان شاء الله. ماما شوفي البيتزا ديالك زوين. دابا غنبداو خرجت عليك نصايبو. ولا لا؟ بارك الله فيك. جيبو معلقه صغيرة. اول حاجة غنبداو بها هي اللحم. نحطو اللحم، بسم الله. غنحطو نص ديال الكمية ديال البصله، ما نحطوش كلشي. على النص الثاني تحطهم بعض من الفوق. كيجي طاجين رائع، يا سلام. هو فيه بزاف ديال الانواع، ما كاينش غير هذا النوع، هذا فيه بزاف. غنبداو بالخرقوم البلدي، غنديرو معلقه. الخرقوم البلدي، غنديرو سكنجبير، فلفل احمر، كميره، والبزار، نص معلقه صغيرة. انت تاخذ بالعين، معناها تحكارك بالعين. هكا. ولا كاين اللي كيدير حتى باليد، كاين اللي كيعرف يعبر غير بيديه. المعدنوس غنديرو نص الكمية بحال البصله. شنو رايك مريوم نعملو خبز القروين؟ هذا ناقص خبز. ناقص خبز. كنت حابة نعمل لك خبز مغربي بطبوط، ولكن مادام قلتي خبز قروان، انا صدقت نعمل لك خبز قروان. خلطوهم تونسي. ومغربي. مغربي، نشوفوا شنو النكهة يعطيوها. ان شاء الله. المهم الطاجين ها هو فيه كل شيء، فيه البصله، فيه المعدنوس، فيه اللحم، وفيه العطريه ديالو. الزيت ما غنديروهاش دابا، غنخليو اللحم يتقلى في شوية ديال الماء مع العطريه باش يشرب ديك العطريه ويجي مزيان، ومن بعد نضيفو عليه الزيت. من بعد ما الطاجين تشحر كنزيدو عليه زويته بلديه، صافي، وكنغطيو عليه وكنخليوه يطيب. قولي لي يا بنت بلادي يا الزينة مغربية، من شفتك صبيتيني زعزعتي قلبي انا، دايما راني نفكر فيك نحلم بيك كل ليلة، سرحتي قلبي خديتي عيني ما بقيتش نشوف. قولي لي يا بنت بلادي يا الزينة مغربية، من شفتك صبيتيني. مريومه وريني الطاجين وين وصل. ها هو، بسم الله. الله حد الله حد. ها الطاجين ديالنا ها هو كيطيب. مزيان، هو المنظر مزيان باهي. يا مذاقه. مذاقه رائع. شوفي دابا غير الريحة اللي خارجه. ايوا انا خلينا نشم ديك الريحة زوينة. هايلة. الوقت اللي خصو يطيب فيه تلقاي اللحيمه طابت والخضره طابت، يعني راه جا. هو اصلا تحسه يطيب صحي بافور بالغطاء نخليوه يطيب. احنا ملي كنا درنا باش مشينا مع الخبيزه، الخبيزه القرويه ان شاء الله تجيني مزيانه ان شاء الله تعجبكم. دابا الخبيزه القرويه. مريم ما قلت ليش على الفولاره. بالصحة وراحة، بالصحة. ماشي. جاك باهي، جيتي تهبلي. مزيانه. هذوما المكونات نتاع الخبيزه. OK، عندنا سميد وفرينه خلطته قسطو الصحفه هذه. بالزلافه، الصحفه هي الزلافه. واحدة فرينه وزوز سميد. OK، يعني القياس. السميد هو دقيق القمح، هما كيقولوا السميد. السميد صحيح. به الماء الدافي، سكر وخميره. هذوما سكر بعد باش نحط شوية الخميره باش نحلهم مع بعضهم. OK. به السمن العربي. هذا السمن هما كيقولوا السمن العربي، حنا كنقولوا ليه السمن. الملح ولنا الفاح، شوية قرفه، شوية كركم، شوية ججلان، شوية بسباس، حبه بسباس هي حبه حلاوة، والحبه السوداء هي سانوج. OK. بعد هذوك ما خلطوه والزيت. OK. باهي. نبداو توا باش نبداو نخلطو. OK. OK. باهي. مريومه توا هذه تلمت العجنه، هي خاطر تحب الخدمة، تحبها بالباهي. دكتيها مزيان. صحيح. طابي لميناها لنا باش دايما نكون بشوية هكا زيت باش ما تبنيش. الزلافه اللي غتحط فيها العجينة باش تخمر دارت فيها الزيت. شوية شوية ندهنوها. توا نحطوها هكا ونغطيها. OK. دابا هادي خاصها تخمر. هي الدنيا دافيه، الدار دافيه شوية. ما تاخذش برشا وقت، ربع ساعة بعد راج نلقاوها خمرت. OK، نخليوها تخمر. العجينة نخليوها تخمر والطاجين راه هو كيطيب، وحنا غنشربوا شي كاس ديال اتاي يكون سخون. OK. OK. يلا. كي جاك اتاي؟ هاي اتاي المغربي ما كاينش بحاله. هو هايل، اما حتى التاي التونسي هايل. ما نظنش. ما في الحلاوة وفي المذاق وفي النعناع ديال التاي المغربي. التاي التونسي وبعد تشوف يا لا، احنا التاي التونسي معاه اللوز، معاه البندق، معاه النعناع. حتى حنا شوفوا حتى حنا اتاي كيمشي مع الغريبة، مع كعب غزال، مع الفقاس، مع بزاف عملنا لها تاي الحوايج. تونسي وخلي وانتم باش تحكموا، ماشي هي لا باش تحكموا. غادي نديرو المرة الجاية غنديرو فيديو، انا غندير الاتاي المغربي اللي على حقه وطريقه، ماشي بحال هكا اللي ديال الزربه في ساعة في ساعة. اتاي اللي كيطيب فوق الفاخر ومعاه لالا الحوايج اللي كيمشيو معاه. حنا عندنا كيمشي معاه الفاكهة، الفاكهة فيها التمر، اللوز، كركاع. وكعب غزال والفقاص والغريبة. وانا نعمل التاي التونسي ونشوفوا شكون. انا كنقول ما كاينش من احسن من اتاي مغربي. لا تاينا خير. وشربي اتاي مغربي حتى يوصل وقت اتاي التونسي ونحكموا عليه. OK. خبزه خمرت. تبارك الله. بارك الله. هادو اللي غتزين بهم الخبز بحال داكشي اللي دارت في العجينة، حبه حلاوة، الحبة السوداء اللي هي السانوج والزنجلان، هادو اللي غتزين بهم من الفوق. وتبارك الله العجينة عجناتها مزيان، دلكاتها من داكشي وخمرت مزيان. دابا غتقطعي العجينة. نقطع العجينة ونحطها في الصينية ديالها. OK. ما شاء الله على لميا حادقه تبارك الله عليها. عايشه. بصفة عامة شتي التونسيات اللي عرفت انا هنا في ايطاليا تبارك الله عليهم كلهم حادقات وكلهم متولات ما شاء الله عليهم. وغادي نقول حنا العرب بصفة عامة العيالات تبارك الله عليهم حادقات. عايشه يا مريومه. دابا شنو درتي يا لميا من بعد ما قرصتي؟ قطعتها باش تعطي المنظر هذا، فوحتها وطوا هذه عظيمة شوية خالد باش تجينا منظرها مزيان ويشد فيها الفاح. OK. نجم من غير راهو. OK. دابا هي ملي قرصت لميا الخبزة قرصتها بالمدلك، دارت عليها هكا باش تخليها تتخمر شوية. الفواح اللي هما هادو اللي وريناكم في الاول، ومن بعد قطعاتها تقرصت ودار ليها الفواح ديالها، تقطعت ودهناتها بالبيض مع شوية الخل ولا مع شوية الحليب. حنا درنا الخل. صافي نخليوها تخمر. نخليوها تخمر ومن بعد تدخل طيب في الفران عادي بحال اي نوع تاع الخبز، طيب من تحت ومن بعد عاوتاني نحمروها من الفوق. OK. ها حنا سالينا غدانا ها هو وجد. الخبزة ديالي القرويه ها هي واجدة. الطاجين المغربي. استنى هاتي خبزتي دار فيها عجبتك الخبزة حبيتي تقدمها. عرفتوا شو عرفتوا غنقول لكم، انا كيعجبني الخبز ديالنا المغربي، ولكن بصراحة شوفوا حتى هاد الخبزة رائعة وكتستحق التجربة. خبزه قرويه وطاجين مغربي. يعطيك الصحة مريومه. الصحة ظهر بني سوسيه. هذا طاجين انا كنهديه للمغاربة كاملين، وبالاخص كنهديه للناس ديال سوس. وانا اليوم كملت لها الخبزة القرويه خاطر يكملوا بعضهم المغربي والتونسي. نبداو. هاتش نذوقك انا من خبزتي. نذوق الخبزة القرويه. صراحة المنظر يشهي، والريحه ما شاء الله طلعت فوح رائعة. يا الله ريحه البلاد. بسم الله بسم الله. هزيت القروان وهزيت تونس والدنيا الكل هزيت من ايطاليا. زوين ما شاء الله. دابا خصك تذوقي الطاجين ديالي بنين. اما ذوق الطاجين ذوقه بالخبز. هاد صحانه مغرفه. حنا ما كاينش صحانه مغرفه، حنا الطاجين ملي كيتحطوا عليه اليدين، كلشي كياكل الطريقة المغربية ديالنا. بسم الله بسم الله. كي جاك؟ هي خبزتي زوينة وكملوا بعضها. طاجيني زوين، طاجيني غزال بنين والله طاجيني بنين والله. يعطيك الصحة يا مريم. الصحة والراحة. حتى خبزك رائع، خبزك باهي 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 زوين، يعني صراحة والله ضروري خصكم تجربوه وتردوا علينا الخبر. خبز رائع. صحة. اليوم عندي مشكلة. شنو هي؟ الماكلة بنينة واني سمنت، كيفاش نشد روحي بربي كيفاه؟ قول لي. لا كولي الطاجين ديالك ما خفتي منه حتى شي حاجة، كولي خبيزك القروي وما خفتي والو. نشربوا من مورا واحد اتاي مغربي ونعطيك الوصفة اللي غديري باش تنقصي ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. حبابنا الغزالين، خليناكم على خير. الفيديو ديالنا سالا هنا، غادي نساجموا ان شاء الله انا وياها مع هاد الطاجين، وموعدنا في الحلقة الجاية. كاين واحد التحدي كبير بيني وبين التونسية، ما خصكمش تفلتوه، وما تنساوش تدخلوا عندنا للقناة وتشجعونا وتشتركوا في القناة ديالنا، وخليوا لنا تعليقاتكم كيف العادة. خليناكم على خير، كنبغيكم بزاف. ان شاء الله ان شاء الله. باي.